السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غادي نوجد واحد الحليمات كيجيو زوينين ديال دواز اتاي ومساهلين وكيجيو بنان بزاف وهشاش. عندي ليهم هنايا 4 ديال الزبدة ديال المارغرين، عندي هنايا 3 ديال البيضات، عندي هنايا نص كاس ديال السنيده غادي نكملو بالسكر glacé، عندي هذا النشا، عندي قشور ديال الحامض، عندي الملحة وعندي الدقيق والزيت وجوج ديال الخمارات. انا المارغرين غادي ندير عليها ملحة وغادي ندير عليها القشور ديال الحامض. عندي هنا القشور ديال الحامض انا دايرهم في السنيده باش هكا ملي نبغيو نبقاو مواجدين. غادي نرسم الحلوة ديالي بالقشور ديال الحامض. نديرو الماء هنا؟ لا ما كنديروش الماء هنايا، نديرو تماك. دابا انايا غادي معاك هاد الزبدة غادي ندير ليها السنيده معاك مزيان، كتولي بحال شي بوماده. وغادي نعاود نغربل هاد السكر glacé هنا حتى هو تقريبا هنا راه سميتو 3 المعالق كبار ديال السكر glacé. انا غربلت هذاك السكر glacé. انا غادي دابا غادي نبدا نكريمي هاد الزبدة، غادي نمعكها مزيان حتى تولي بحال شكل كريمة، وغادي ندير الزيت. انا غادي ندير هاد النشا مع هاد الزبدة. غادي نمعك مزيان هاد النشا وغادي نعاود ندير الدقيق هذاك، عفوا ندير الزيت. وما قلتش لكم قبيلة راه عندي هنايا 2 ديال الياغورت طبيعي، عندي 2. غادي ندير الزيت شوي شوي وندخل الزيت حتى كنكملو ونرجع باش ندير هادو. دابا انايا خلطتها مزيان حتى ولات الحرارة ديالتها سخونة. غادي ندير هذا الياغورت. وغادي نخلطهم مزيان. ومن غنخلط غادي نرجع باش ندير داك البيض. دابا انايا غادي نبدا ندير البيض ونخلط. هاد الخميره انا غادي نخلطها مع هذا، وديك الساعة غادي نبدا ندير الدقيق بشوية بشوية. دابا انايا غادي نبدا ندخل الدقيق بشوية شوية، كنحصل على واحد العجينة تكون شوية رطبه، ما تكونش قاصحة باش هكا تجيني العجينة هذيك الحلوة زوينة. انا حصلت على واحد العجينة اللي هي رطبه بزاف، وغادي نخليها ترتاح وندوز باش نقادها. دابا انا العجينة قسمتها على 3، وغادي نخدم انا هاد العجينة غير بهاد هذا. غادي ندير على الشكل وغندير على اشكال اخرين. دابا انايا درتها على هاد الشكل، وغادي نعاود نرجع باش نديرها على شكل اخر. دابا هاد الشكل شكل طولي كيجي زوين، وغادي نزينو. غادي ندخلها دابا للفران ونخرجها ونرجع نصايب هذاك الشكل الاخر. هاد النص انا غادي نديرو نلونو بالكاكاو. غادي ندير ليه شوية ديال الكاكاو. دابا انايا درتهم على شكل دائري حلزوني بحال هكا، كنخرجهم هكا. هي راه كتنفخ صافي، كنجمعها مع الجهة الاخرى ونحطها كتنفخ، هي كتزاد. انا غادي نكمل اللاطه حتى كنكملها وندخلها للفران وندوزو نصايبو الشكل الثالث. دابا انايا غادي ندوز للطرف الثالث. غادي ندير لها هنايا مكسرات، لوز، كركاع او كاوكاو. انا درت ليها هنايا الكركاع هرمشتو كوابيل كاس وغادي ندخلو فيها. وهذا الشكل الثالث انا غادي ندير ليه على شكل هلال بحال هكا. غادي ندير بحال هذا الشكل وغادي نستفها في اللاطه وغادي ندخلها للفران طيب، ونرجعو نتلاقاو باش مني نزين، نرجعو نتلاقاو فاش غادي نزينوها. انا وجدتهم بهذه الطريقة كيجيو زوينين وغادي نزينهم ونتلاقاو فاش في التزيين. الشكل النهائي ديال الحلوة اللي كنت صايبت معكم هي هذه درت ليها الشوكولاتة ابيض وداك بالفيل. هنايا هذه ديال الشوكولاتة درت ليها الكاكاو العجين، درت ليه الكاكاو ودرت ليها هنا الشوكولاتة ابيض. وهذه طويلة درت ليها، وهذه اللي درت فيها الكركاع هي هذه. حبيبه راه جات المذاق ديالها بنين بزاف. العجينة ديالتها زوينة وكتخرج واحد الكمية لا باس بها. انا درتهم كبارين تبارك الله، جاو كبار، المذاق ديالهم زوين.